طبعا بعض الناس الحين بيسأل شو الضحك ذا؟ السالفة ما تنقال في الكاميرا، بس عمي ابو علي جاب العيد. المهم المهم يا هلا هلا ابو بوي، هلا حبيبي، هلا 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 هلا، تعال تعال بعد، تعال تعال تعال، جيت والله جابك، تعال تعال تعال، اقعد اقعد اقعد، هلا اقعد اقعد اقعد، ايش فيكم يا بابا؟ ايش فيكم يا بابا؟ ايش فيكم؟ ايش فيكم؟ يضحكون يضحكون عليك، اقعد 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 على طول، بس تو براسي قام على ايش عب راسك؟ قام حب راسي يا حسن يا سويبي، في شيء صاير بالليل؟ اقول لك حب راسي لا كب العيش. الموضوع خلص، خل الموضوع، تذكرت موقف، تذكرت موقف ولا باركنج؟ مريض قل لي لا تخلون اعصابي تدور، ترى انصابه. اسمع يا اخوي سمسم، انا حاب ابارك لك. على ويش عاد؟ على الشغل اللي انت خابره، لا تتبيله تسوي روحك عين ما تهدري. شنو قل لي يا علي؟ قل لي يا شيخنا، عارف؟ لا لا، انا ما اعرف اخبي عن ربعي شيء، اسمح لي، لازم الجماعه يدرون يباركون لك. علمنا هذه السالفه، نسمع تهديدات بس ما بو. ان شاء الله ان شاء الله جايكم بالعافيه. بس مسخروا يا مريضي. قل لي خلاص. لا تصور غبي يا سامي، الف الف مبروك. على ويش عاد قل لي؟ الف ما تدري ها؟ لا ما ادري شيء. خلنا اجل خلنا اعلمك واعلمهم مره واحده. لا لا دقيقه. علمني اول انا. لا انت تدري، لا تطق البلاوه، اخوكم سامي ها؟ خله بيني وبينك طايعيه طواعيه. ما في شيء بيني وبينك. يمكن انا ما ابغى اعلم احد. لا بس العالم كله دارت. والله. ايه العالم كله دارت، بعدين الحين العالم داروا انه انه انك ولد بدري. ما بقى احد ما قال لي ولد بدري، ايش فيك؟ امشي باي مكان قال لي ولد بدري. الف مبروك يا اخوي سامي، بيتك الجديد. تعال من تعال تعال. سمسم استلم. البيت وقلته بس مو امي قلت له ايش بقى يا مبروك؟ قل لي يا اخوي سمسم، خلاص يا اخوي سمسم، استري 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 استري، ترى اخوك زجران، اخوك زجران مسكين، ما كان نيته شينه يوم انه يعلمنا، كان نيته طيبه، حب حب ان احنا نبارك لك. شو هذا؟ انت وقتك انا ملومك وما في يا اخوي ابو محمد. ايش القصد؟ القصد ان زجران علمنا انك شريت بيت عشان نفزع لك. ما عليه، انا بقول لكم تاخذ ما تاخر، بس ابرا بتب اموري بجي اقول لكم بس. ما خلي لي مفاجات، ما مفاجات اخوي، كل شيء قاله اسمه ميو فضحنا فيه، ما حد يشوفني في مكان الا قال اسمه بدريه، واللي فضحنا ما مخلي لي مفاجات، ما مخلي لي مفاجات، وانت مخلي لي شايف سنابك كل دار اسمي امي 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 وحي كل دار على البيت. ما علي، وسع صدرك يا اخوي سمسم، وسع صدرك، انا اقول لك استر. لا لا استري يا اخوي سمسم، استري يا استري، لا تقول لي امي الله الله، استري يا استري، اخذ العنقود، استري يا استري استري، لا باخذ العنقود. علمنا عن كل شيء، تراه كل شيء علمنا. خلنا قوم على المشغل، وسع صدرك يا اخوي سمسم، علمنا ان البيت يعني ان ما شاء الله بيتك الجديد يا اخوي سمسم، بيت محترم،
لا لا تفضحوني يا مريضي، خلونا نخلص بعد.